السلام عليكم. نتمنى هاد الفيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نحاول نشوف معكم لا بارتي سي، غادي نشوفوا فيها لا سويت دو لا فورم ال 1 بلس 1 يتيكالا اف 2 ال 1. دونك هنايا في هاد الفيديو هادي غنحاول ندير معكم هاد ليكزومبل هاد ليكزومبل تاع شنو، تاع هاد لا بروبوزيسيون هادي مزيان. ولكن فوقاش غادي نطبق هاد لا بروبوزيسيون هادي؟ ما غادي نطبقها حتى لهاد لا كيسيون هادي اي ديتيرميني سا ليميت. في هذيك اي ديتيرميني سا ليميت عاد غادي نطبق هاد لا بروبوزيسيون هادي مزيان. دوك اش غنديرو دابا؟ نمشيو نخدمو لي كيسيون الاخرين حتى نبغي نطبق لا بروبوزيسيون، عاد نرجع نشوف بعدا واش عندي لي كونديسيون تاع لا بروبوزيسيون، من بعد نابليكيو لا بروبوزيسيون. وبالنسبه للناس اللي بغاو هاد الكور هذا بي دي اف، الناس اللي بغاو هاد الكور هذا بي دي اف اولا كاع هاد لي بي دي اف هادو، عندي هنا لي سويت نيميريك تاع لي زيكزام من 2008 حتى ل 2021. مزيان. اولا ليكزام تاع 2021 لا سيسيون نورمال، اولا ليكزام تاع 2021 لا سيسيون دو راتراباج. اللي بغى هادشي كامل بي دي اف فين غادي يلقاه؟ بالنسبه ليوتيوب غادي تلقى لي ليان تاع تيليشارجمون في الديسكريبسيون، اولا خذ هاد النيميرو واتساب صيفط ليا قول لي راه بغيت لي بي دي اف تاع باك بي سي ولا اس في تي بيوف، وغادي نصيفط لك هادشي مزيان. نمشي معاكم دابا ليكزومبل تاعنا. دونك في ليكزومبل عطاونا سوا يو لي ان لا سويت ديفيني بار، عطاونا لو تيرم الاولاني اللي هو u de 0 est égal à 0 ou u de 1 plus 1 est égal à racine carrée تاع 1 plus u de 1 sur 2 pour toute n à partir de n. On considère la fonction f définie sur l'intervalle fermé i اللي هو 0 1 وعطاونا لا فورميل تاع f de x ولا لا فورميل تاع لا فونكسيون f. مزيان. اول حاجه شنو خصكم تلاحظوا بان شنو عطاونا u de 0 هي 0 مزيان، et pour toute n à partir de n عطاونا u du 1 plus 1 est égal à شنو؟ الراسين كاري تاع 1 plus u du 1 le tout sur 2. وهادي شنو هي هادي؟ هادي راه هي if تاع u du n. مزيان. نمشي معكم لا كيسيون الاولانيه. لا كيسيون الاولانيه قالوا لنا مونطري كو اف كونتينيو، دوك نحاول نمونطريو بان اف كونتينيو. لا فورميل تاع اف هي هادي، هي قالوا لنا اي كونتينيو سور شنو؟ سور اي. لا فورميل تاع لا فونكسيون اف هي هادي الراسين كاري تاع 1 بلس اكس لو تو سور 2 مزيان. اون هاد لا فونكسيون هادي لا فونكسيون اللي كتاسوسي لاكس 1 بلس اكس سور 2 هادي راه هي 1 دومي بلس 1 دومي x. دونك هادي راها بينوم بولينوم دو دوغري 1. دونك بويسكو هاد لا فونكسيون هادي اللي كتاسوسي لاكس هادشي راها بولينوم، دونك غادي تكون كونتينيو على ار اون بارتيكولي على داك لانترفال. دونك هادي مالها اي كونتينيو سور اي. علاش غندير اونتر بارونتيز؟ حيتاش بولينوم. مزيان. واش نعود نعاود تاني؟ باش تكون الراسين تاع شي حاجه كونتينيو خص تكون ديك الحاجه كونتينيو واش نخر، وخصها تكون بوزيتيف. واش كتلاحظوا كيف ما بغى يكون اكس من هاد لانترفال اي اللي هو لانترفال فيرمي 0 1، اش كتلاحظوا على ديك 1 بلس اكس سور 2 هاد الكونتيتي هادي راه ديما غادي تكون بوزيتيف. دونك اشنو؟ دونك لا فونكسيون اللي كتاسوسي لاكس الراسين كاري تاع هادشي، وشنا هي ديك لا فونكسيون؟ شنو سميتها؟ سميتها اف. مالها اي كونتينيو سور اي. دونك سالينا مع لا كونتينيويتي. مزيان. قالوا لنا اي ستريكتومون كرواسونت، بغيت نمونطري بها هاد اس تي هادي كنقصد بها ستريكتومون.
بغينا نمونطريو بان لا فونكسيون اف اي ستريكتومون كرواسونت سور لانترفال اي. مزيان. في هاد لا كيسيون هادي شنو غادي نستعمل معكم؟ ما غاديش نستعمل معكم لا ديريفي، حيت لا ديريفي راها غير بروبريتي. غادي نرجع نستعمل معكم لا ديفينيسيون تاع شنو هي ستريكتومون كرواسونت. مزيان. باش نرجع معكم للكور تاع السانكيام جينيراليتي سور لي فونكسيون. مزيان. دونك باش نمونطريو بان شي اف راها ستريكتومون كرواسونت خصنا نمونطريو هادشي. مزيان. خصني نمونطري هاد لامبليكاسيون هذا، خصني نمونطري هاد لامبليكاسيون بوغ توت ا اي بي من داك لانترفال. هذيك او بي تقدر تبدل لهم السميات، تقدر انت دير اكس ايكغيك. مزيان. باش ما تلفوش غنمشي نطبق معكم داكشي اللي كاين في داك لا ديفينيسيون. دونك شنو غندير هنايا؟ غادي ناخذ جوج تاع لي زيليمون، سوا غناخذ ا و بي من لانترفال اي، وحيت هنا درت كوبل خصني نديرها او كاري تيل كو شنو تيل كو ا انفيريور ستريكتومون من بي. اون غنحاول دابا نمونطري داك لامبليكاسيون. اون ا ملي كنبغي نمونطري شي امبليكاسيون كنستعملو بارمي لي ريزولمون اللي كاينين كان ريزولمون ديريكت، كنسيبوزيو هادي ونبقاو غادير بلي زامبليكاسيون سكسيسيف تنوصلوا للاخرى. دونك اون ا اي انفيريور ستريكتومون من بي امبليك. مزيان. يلا اشنو غندير لا باش نلقى اف دو ا؟ باش نتفاهموا بعدا شنو هي اف دو ا. اف دو ا راه هي الراسين كاري تاع 1 بلس ا سور 2، وبالنسبه لبي الا حطيتي هنا اف دو بي غتحط في بلاصه ا غتحط بي. مزيان. يلا شنو غندير لا باش نلقى هادشي؟ دونك اول حاجه غادي ناجوتي 1، دونك غناجوتي هنا 1 وغناجوتي هنا 1، دونك عطاتينا 1 بلس ا اي انفيريور ستريكتومون من اش؟ من 1 بلس بي. ما درت والو، اجوتيت هنا 1 وهنا 1. مزيان. اشنو باقي خصني؟ غادي نديفيزي سور 2. ملي غادي نديفيزي سور 2 ما غاديش نغير لوردر. علاش؟ لان 2 هي نومبر ستريكتومون بوزيتيف. مزيان. اشنو باقي خصني باش نوصل لهادي؟ غندخل الراسين كاري هنا والراسين كاري هنا وغادي نحطها بالورد اللي عندي. علاش؟ لان لا فونكسيون راسين كاري تي اون فونكسيون ستريكتومون كرواسونت. الا ما عجبكش هادشي دير لا ديريفيو هنا الوقت. هذه هي اف دو ا. وبمعنى اخر الا استعملتي لا ديريفي بمعنى اخر واحد التكنيك فايت درناها ولا لا ديفينيسيون لوريجين انت ما فاهموش. دونك هنا مونطريت انطلقت من ا انفيريور ستريكتومون بي، وصلت بان اف دو اي انفيريور ستريكتومون من بي. شنو وقع هنايا؟ فاش دخلنا لا فونكسيون اف هنايا ما تغيرش لوردر، دونك راها كرواسونت. وردوا البال شنو كاين هنا؟ كاين ستريكت، دونك راها ستريكتومون كرواسونت. وبالنسبه للكرواسونت ستريكت راه لا ديفينيسيون. حاولوا تفهموا داك لا ديفينيسيون. دونك اش نقول هنايا؟ دونك لا فونكسيون اف مالها ستريكتومون كرواسونت سور اشنو؟ سور لانترفال اي. علاش؟ لان خديت ا و بي في لانترفال اي. لانترفال اي هو لانترفال فيرمي 0 1. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نرجع معكم ليكزومبل تاعنا. شنو بقى لي انايا؟ بقى لي نكالكولي ليماج تاع اي. خصني نلقاه بانه راه اي تانكلي دون اي. وباش نكالكولي ليماج تاع لانترفال في لو كور تاع لا كونتينيتي كنستعملوا واحد الطابلو تما ياك. وهذاك الطابلو شنو هو الكونديسيون باش نستعملو؟ هو خص تكون لا فونكسيون ستريكتومون مونوتون وخصها تكون كونتينيو. دابا عندنا لا فونكسيون في هذه الحاله راه ستريكتومون كرواسون اي كونتينيو. دونك غنحاول نذكر دوك لي كونديسيون. وما اف مالها اي كونتينيو اي ستريكتومون كرواسونت sur I. Alors, donc if de l'intervalle I est égal à شنو؟ f تاع 0 1. ردوا معايا البال هاد 0. دونك واش غنغير لوردر؟ لا، علاش؟ انا لا فونكسيون ستريكتومون كرواسونت. دونك ليماج تاع هاد الانترفال بويسكو هاد لي زيليمون داخلين دونك غندير لي زيماج. دونك عطاتني هنا f تاع 0
اف دو 1. ملي كيكون لي ليمون خارج كندير لا ليميت على حسب واش اغوش ولا ادروات. مزيان. شنو هي اف تاع 0؟ واخا نمشي نكالكولي لداخل تاع لانترفال. دوك عطاتنا هي الراسين كاري تاع 1 بلس 0 سور 2، وبالنسبه لهذه غتعطينا هي الراسين كاري دو 1 بلس 1 سور 2. هذه غتعطينا 1 على الراسين كاري دو 2، وهذه غتعطينا 1 حيت تعطينا الراسين دو 1 اللي هي 1. مزيان. ولاحظوا معايا بان هاد الانترفال هذا راه يتانكلي دون 0 1 اللي هو اي. علاش؟ كاغ هاد ان دومي سور راسين كاري هاد و 1 على الراسين كاري دو راه سوبيريور ستريكتومون من 0. هاد الانترفال هذا راه ضمن هذا، هاد الانترفال راه ضمن هذا. دونك احنا جاوبنا على لا كيسيون الاولانيه. دابا غندوز لا كيسيون الثانيه. لا كيسيون الثانيه قالوا لنا مونطري كو بور توت ان ابارتي الان بان اي لو ان اي كومبري او ايغال بين 0 و 1. دونك الا رديتو البال في ليكزيرسيس واش عندي يو لي ان اون فونكسيون دو ان؟ لا. دونك اشنو غنستعمل هنايا؟ الا رديتو البال هنايا عندي يو لي ان ولا اي دو ان بلس 1 اون فونكسيون دو يو لي ان. دونك راه باينه هنا ليدي هي الريكيرونس. دونك نحاولوا نستعملوا الريزونمون بار ريكيرونس. دونك غندير هنا مونطرون بار ريكيرونس كو pour toute n à partir de n on a شنو u du n y compris égal بين 0 و 1. دونك اول ايتاب في الريكيرونس شنو هي لينيسياليزاسيون. دونك خصك تفيريفي بان هاد لا بروبريتي راه صحيحه بالنسبه لشي اونتي ناتوريل. الا رديتو البال هنا عطاونا اي دو 0. مزيان. on a شنو هي u دو 0؟ u دو 0 هي 0 او 0 راها سوبيريور ايغال من 0 و انفيريور ايغال من 1. الوغ شنو؟ دونك هاد لا بروبريتي هادي راها اي فري بوغ ان ايغال 0. اي فري بوغ ان ايغال 0. مزيان. ليطاب الثانيه في الريكيرونس هي ليغيديتي دو ريكيرونس. في هاد ليطاب شنو كنديرو؟ كناخدو سوا ان بارتي الان. شنو خصنا نمونطريو هنايا؟ مونطرون كو شنو خصنا نمونطريو؟ خصنا نمونطريو بانه الا كانت u du n compris entre 0 و 1 alors راه حتى لو تيرم اللي بعد منه اللي هو u du n plus 1 u du n plus 1 حتى هو راه compris entre 0 و 1. وباش نمونطري هاد لامبليكاسيون هذا ردوا معايا البال عافاكم. هنايا راه ماشي بغينا نمونطريو u du n راه كومبري، ماشي بغيت نمونطري هادي لا، ولا بغيت نمونطري هادي لا. شنو بغيت نمونطري؟ بغيت نمونطري لامبليكاسيون، ماشي هادي وماشي هادي، بغينا نمونطريو لامبليكاسيون، هاد لامبليكاسيون هذا. دونك باش نمونطري هاد لامبليكاسيون غنستعمل ديما كنستعملو الريزونمون في هاد ليطاب هادي، كنستعملو الريزونمون ديريكت، كنسيبوزيو هادي وكنحاولو نمونطريو هادي. الا رديتو معايا البال هنا اشنو غندير لي ان باش نلقى اي دو 1 بلس 1؟ دونك يكفي انني نمشي لهاد لينيغاليتي هادي وندخل عليها اف. دونك اون امبليك شنو غندير هنايا؟ غادي ندخل اف وكي دايره عندنا لا فونكسيون اف. ما تنساوش بان لا فونكسيون اف راه ستريكتومون كرواسونت. دونك ملي غندخلها على لينيغاليتي ما غاديش نغير لوردر، ولكن كون كانت ستريكتومون ديكرواسونت راه خصني نغير لوردر. دونك هنا غندخل اف على هاد لي مونبر بثلاثه وما غاديش نغير لوردر. امبليك هنا اف دو 0 راه هي واحد على الراسين كاري دو 2
if de u de n هي u de n plus 1 و if de 1 راه هي 1. لاحظوا معايا بان هاد الكونتيتي هادي راه سوبيريور ايكال من 0. alors donc u de 1 plus 1 راها انفيريور من 1 وما عندي ما ندير بهذا المنبر هذا. دونك u de 1 plus 1 est supérieur ايكال من 0. دونك هنا انطلقت من هذه من اخر مونطريت هاد لامبليكاسيون هذا. D'après le principe de référence, on a pour tout n à partir de n, u de n est compris ou égal bien 0 et 1. Donc, on va dire donc, d'après le principe de référence, on a pour tout n à partir de n, u de n est compris entre 0 et 1 ou là. كتفيريفي هاد لونكادرومون هذا. لا كيسيون 3. لا كيسيون 3 قالوا لنا étudier la monotonie de la suite u de n. دونك نرجع معكم للكور باش نيتيديو لا مونوتوني غنستعملو هاي غنحاولو نشوفو لو سين تاع u de 1 بلس u de 1 بلس 1 موان u de n. كان بوزيتيف كرواسونت، كان ستريكتومون بوزيتيف ستريكتومون كرواسونت، كان نيجاتيف ديكرواسونت، كان ستريكتومون نيجاتيف ستريكتومون ديكرواسونت، كان لا ديفيرونس ايكال زيرو. بمعنى اخر لا سويت اي كونستانت. مزيان. دونك باش نوتيلي شنو غندير هنا، عافاكم ردوا البال لشي لعيبات هنا باش نمونطري بانها كرواسونط. اشنو خصني نمونطري؟ بان هاد لا ديفيرونس راه بوزيتيف، راه كتنساو هاد اللعيبات بوغ توت ان بارتي ال اي. شنو هي اي عندي في هاد الحاله؟ هو ان. دونك اول حاجه باش غنبدا الريبونس تاعي بصوا ان بارتي ال ان. راه الا ما درتيش هادي راه ما كتخدمش الماط، راه غير كتعاود شي حاجه حفظتيها وصافي. ضربتي لنا داك اللوجيك كامل اللي درنا في السيزيام في الصغر. راه ماشي خص يكون داك لا ديفيرونس في المثال الا كان بوزيتيف راه كرواسونط، راه خص يكون بوزيتيف بوغ توت ان ابارتي ل ان. معنى اخر هنايا بغيت نمونطري لا ديفيرونس كيفاش داير، كيف ما بغى يكون ان من ان. دونك داكشي كامل اللي غنديروه من بعد كيف ما بغى يكون ان من ان. دونك داكشي علاش بديت لا ريبونس تاعي بصوا. زعما داكشي كامل اللي غندير راه ايفري كيف ما بغى يكون ان من ان. اون غنمشيو نحسبوا لا ديفيرونس. اسمحوا لي نرجع ليكزومبل تاعنا. دونك اون u de n plus 1 moins u de n. شنو هي u de n plus 1؟ راه هي if تاع u de n moins u de n. هادي شنو هي الراسين كاري تاع 1 plus u de n كلشي سور 2 moins u de n. كي داير هاد الراسين كاري بوزيتيف، كي دايره u de n بوزيتيف. دونك كيفاش غيكون لا ديفيرونس؟ الله اعلم. مزيان. دونك هذيك الموا خصني نحيدها ولا خصني نحيد داك الراسين. باش نحيد ديك الموا غادي نمشي نضرب هاد الكونتيتي كامله في الكونجوغي تاعها. مزيان. دونك ملي غنضرب هاد الكونتيتي في الكونجوغي خصني نقسم على الكونجوغي ياك. الكونجوغي تاع ا موان بي هو ا بلس بي. شوفوا دابا فاش ضربنا في الكونجوغي تاع ا موان بي اللي هو ا بلس بي ردوا معايا البال. هاد الكونتيتي راها بوزيتيف وهادي راها ستريكتومون بوزيتيف. دونك هاد لاسوم غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف. مزيان. بقالناش غيخرج لنا هنايا. دونك اشنو غندير؟ اشنو درت هنايا؟ ديفيزيت على هاد الكونتيتي. دونك خصني نملتيبلي فيها هنايا وباش ملي غنملتيبلي هنا غتعطيني ا موان بي لو دو فاكتور دو ا بلس بي اللي هي ا كاري موان بي كاري. ا كاري موان بي كاري. هادي او كاري، هاديك او كاري غطير لنا الراسين كاري. دونك غتبقى لنا 1 بلس يو دو 1 سور 2 موان بي كاري اللي هي يو دو 1 او كاري. زربت شي شويه ولكن تبعوا معايا راكم في الباك زعما ماشي في التاسعه ولا في السابعه ولا. مزيان. شنو غندير هنايا؟ غنحاول نرجع الدينوميناتور كوما. مزيان. دونك عطاتينا هي 1 بلس يو دو 1 موان 2 يو دو 1 لو تو او كاري كلشي على 2
كلشي على هاد لاصوم هذا. مزيان. هاد الجوجات اللي غنسبقها هي ان دومي فوا غيبقى لنا هنايا هاد لاصوم هذا وهنايا غتبقى لنا هاد الفورميل هادي. نسبق داك المونوم الكبير للمونوم الصغير. دونك عطاتينا موان دو يو دو ان او كاري بلس يو دو ان بلس ان. هاد الكونتيتي راه هي وهاديك ان دومي اللي كانت هنايا ها هي يتيكال شنو ان دومي فوا. لاحظوا معايا هادي راه نقدر نفاكتوريزيها. هادي تقدر تشوفها بحال لا بولينوم دو دوغري 2. شنو هو الفاريابل اللي فيها؟ هو اي دو ان. تقدر تشوف هادي بحال هكا، تقدر تشوفها بحال هكا موان اكس او كاري بلس اكس بلس ان. مزيان. باش نفاكتوريزي هاد البولينوم يكفي انني نعرف شي راسين. واش بان لكم شي راسين هنايا؟ لا سمحوا لي فيكم، خصني واحد دو هنايا. واش بان لكم شي راسين؟ باين واحد الراسين هو اكس ايكالا 1. اكس ايكالا 1. دونك كيفاش غنفاكتوريزيها؟ غندير اكس موان الراسين. يلا شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون مع اكس ونلقى موان 2 اكس كاري هي موان 2 اكس. شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون مع موان زا بحال كندير لا ديفيزيون كليديان. شي حاجه ندير ليها البرودوي مع موان زا ونلقى بلس 1 هي موان زا نيت. دونك انا درت الفاكتوريزاسيون. غير هنا الفاريابل هو اكس وهنا الفاريابل هو يو دو ان. دونك اش غتعطيني هذا؟ شنو هي الفاكتوريزاسيون تاع هذا؟ هي شنو؟ هي يو دو ان موان زا فوا موان 2 يو دو ان موان زا. كلشي على هاد الكونتيتي اللي هي ستريكتومون بوزيتيف. مزيان. غنمشي نشوف كل كونتيتي هنا كي دايره. تبعوا معايا. اون هادشي راه صحيح كيف ما بغا يكون ان. ما تنساوش راه في الاول هادشي كامل صحيح كيف ما بغا يكون ان ابارتي الان امبليك. لاحظوا معايا كيفاش غادي تكون يو دو ان موان زا. ما غاديش نحتاج كاع هاد المومبر هذا ولا هاد لينيغاليتي. غنحتاج غير هاد يو دو ان راه انفيريور من ان. دونك نرجع هاد ان لا. دونك عطينا بان يو دو ان موان زا يتا انفيريور ايكال زيرو. دونك هاد الكونتيتي هادي مالها؟ راها نيجاتيف. مزيان. كي داير اي دو ان بوزيتيف يو دو ان بوزيتيف مع موان 2 غيعطينا نيجاتيف ومع موان زا غيعطينا نيجاتيف. دونك هاد الكونتيتي كامله راها نيجاتيف. مزيان. بقى لنا هنا الدينوميناتور هنا ان دومي راها ستريكتومون بوزيتيف. بقى لنا ردوا معايا البال هادي، ردوا معايا راه فيها او ايكال زيرو. دونك في الاخر غنقول بوزيتيف ولا نيجاتيف ماشي ستريكت، حيت هادي تقدر تكون كتساوي زيرو، حيت يقدر يكون اي دو ان كيساوي 1. مزيان. كي دايره اي دو ان راها بوزيتيف، ولكن هاد الكونتيتي هادي راها ستريكتومون بوزيتيف. ها هي هاد الكونتيتي هادي راها سوبيريور من 1 على 1 راسين كاري 2. دونك هاد الكونتيتي راها ستريكتومون بوزيتيف ومع هادي بوزيتيف وهادي ستريكتومون بوزيتيف. دونك كيفاش غيكون الدينوميناتور كامل؟ غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف. مزيان. دونك كيفاش غيكون هادشي كامل؟ نيجاتيف مع نيجاتيف غيعطينا بوزيتيف. دونك هاد لا ديفيرونس هذا راه بوزيتيف. دونك كيفاش غتكون عندنا لا سويت؟ غادي تكون كرواسونت. دونك لا سويت يو دي ان مالها اي كرواسونت. انا درت واحد الغلط هنايا. هاد يو دي ان هادي راه ماشي سويت، هادي راه لوطير نتاع لوطير جينيرال تاع لا سويت. دونك باش نرجع سويت خصني ندير لي بارونتيز. مزيان. نمشي معكم دابا لا كيسيون 4. لا كيسيون 4 قال لنا اون ديدوير كو اي دو ان كونفيرجونت. عندنا لا سويت كي دايره كرواسونت ياك. اون لا سويت يو دو ان الله مونطريناها بانها كرواسونت. مزيان.
دونك كي دايره كرواسونت هنا اش ممكن نقول دابري هذه عندنا بوغ توت ان شنو مونطرينا بان بوغ توت ان بارتيال ان مونطرينا هاد لونكادرومون هاد لونكادرومون اش كيقول لنا بان لا سويت اي دو ان راها بورني شنو هي بورني زعما راها ماجوري بار 1 و مينوري بار 0 انا اللي كيهمني هنايا بويسكو هذه كرواسونت دونك باش نقول راه كونفيرجونت غنمشي نستعمل معكم التيوريم دو لا كونفيرجونس مونوتون قبل بعدا قلنا اي دو ان كرواسونت اي مالها اي ماجوري باش ماجوري تمايا ماجوري بار 1 نكتب هنا غير اي ماجوري علاش غنقول ماجوري علاش لان بوغ توت ان من ان عندنا اي دو ان مالها راها انفيريور يوغال من 1 بمعنى تاعي بان لا سويت اي دو ان راها ماجوري نمشي معكم لا التيوريم نشوف شنو كتقول هي دي التيوريم دونك التيوريم اش كتقول لنا بان توت سويت كرواسونت ماجوري مالها اي كونفيرجونت او لا توت سويت دي كرواسونت مينوري اي كونفيرجونت هنا في هذه الحاله عندنا ليطوال الاولانيه هاد التيوريم سميتها تيوريم دو لا كونفيرجونس مونوتون ديما ملي تكون شي تيوريم عندك في الكور عندها سميه دونك ملي تبغي تطبقها ذكر سميتها دونك دابري وملي تبغي تطبق شي تيوريم وجد ليها لي كونديسيون تاعها ولا شي بروبريتي ولا شي بروبوزيسيون وعاد من بعد طبقها راه ساهله الرياضيات ما فيها والو عندك شي بروبوزيسيون وجد لي كونديسيون تاعها في الغالب غتلقى في ديك لا بروبوزيسيون فيها الور وجد لي كونديسيون ونقول الور هاد الور هي هادي دونك ولا الور بحال دونك دابخي لو تيوريم de la convergence monotone قلنا شنو قلنا لا سويت اي دو ان اي كونفيرجونت مزيان بقى لنا شنو هي المعنى دابا راني جاوبت على لا كيسيون 4 صافي راني جاوبت مزيان نمشي معكم لا شنو هي لا ديفينيسيون تاع كونفيرجونت on dit que une suite est convergente هنا عاكم ماشي اي كونفيرجونس اي كونفيرجونت si il admet une limite réelle donc puisque هذه كونفيرجونت اش كيعني هادشي alors la limite quand n tend vers plus l'infini تاع لا سويت u de n مالها اتجاه واحد ال دابا ديك لا سويت سميتها ال ولكن اللي كيهمني كيفاش دايره ديك ال راها غيال معنى اخر ديك ال راها ابارتيال ار مزيان نرجع ليكزومبل حنا مونطرينا دابا هي كونفيرجونت هاهي حنا علاش زدت هادشي حيت بغيت نديتيرميني سا ليميت وملي نبغي نديتيرميني سا ليميت خصني نابليكي هاد لا بروبوزيسيون هادي مزيان لا بروبوزيسيون شنو فيها اف كونتينيو راه مونطرينا اف كونتينيو في لا كيسيون الاولانيه اف تانكلو دون اي مونطرينا دونك باش نابليكي هاد لا بروبوزيسيون خصني نكون موجد كاع لي كونديسيون سويت غيال عندنا هنا ان زيرو هادي ان زيرو في هاد الحاله عندنا هادي ان زيرو عندنا في هاد الحاله هي زيرو عندنا اي دو زيرو راه هي زيرو او زيرو راه كاينه في الانترفال 0 1 مزيان عندنا اي دو 1 بلس ا كتكتب على هاد الشكل في ليكزيرسيس مزيان عندنا لا سويت اي كونفيرج شنو بقى ليا فيغ ال هاد ال هادي مزيان انا سميت ديك لا ليميت فيغ ال شنو بقى ليا نمونطري قبل ما ندوز لهاد الور هادي قبل ما نابليكي هاد لا بروبوزيسيون خصني واحد الكونديسيون خصني نزيد نمونطري بان هاد ال هادي راها ابارتيال لانترفال اي بمعنى اخر خصني نزيد نمونطري بان ال اي كومبري اونتر 0 اي 1 مزيان قلنا شنو عندنا في ليكزيرسيس بان بوغ توت ان ابارتيال ان عندنا اي دو ان اي كومبري اونتر 0 و 1 مزيان عندنا واحد التيوريم في الكوره كتقول لك بانه الا كانت عندك اي دو ان كومبري اونتر جوج تاع لي بوين جوج تاع لي سويت ولا جوج تاع لي تيرم تاع جوج تاع لي سويت اخرين ملي كندخل لا ليميت ما كنغيرش لوردر ولكن هذوك اللي بعدا خصهم يكونوا كونفيرج دابا 0 راه كونفيرج و 1 راه كونفيرج فيغ نفسهم النيت الور
شوفوا معايا شنو غندير. غندخل لا ليميت هنا وغندخل لا ليميت هنا وغندخل لا ليميت هنا وما غاديش نغير لوردر. وردوا معايا البال واحد الرومارك عفاكم، الا كانت عندك ستريكتومون ملي تدخل لا ليميت رجعها ايكال. دابا هنا راه كاينه او ايكال ماشي ما غايبانش المشكل، ولكن كون كانت ستريكت ملي تدخل لا ليميت رجعها او ايكال. دوك عطنا لا ليميت كون ان تون فير بلس لانفيني تاع زيرو يتنفيرور من لا ليميت كون ان تون فير بلس لانفيني تاع اي دو ان ويتنفيرور ايكال من لا ليميت كون ان تون فير بلس لانفيني تاع 1. دونك لا ليميت تاع زيرو بلس لانفيني كون ان هنا اصلا ما كايناش ان، دونك لا ليميت تاع زيرو راه هي زيرو. شنو قلت لكم؟ نفترض كون كانت عندي هنا ستريكت ملي غندوز هنا خصني ندير اويكا. مزيان، لا ليميت تاع هاد يو لي ان سميناها ال. مزيان، ولا ليميت دو ا راه هي ا. اش كتعني هادي؟ هادي راه كتعني بان ال ابارتي لانترفال ال اللي هو 0 1. مزيان، دابا راني وجدت كاع لي كونديسيون تاع لا بروبوزيسيون. شنو بقى ليا؟ هاد الوغ دابا عندي الحق نطبق لا بروبوزيسيون حيت كاع لي كونديسيون كاع داكشي لي كونديسيون اللي كاينين في لا بروبوزيسيون راهم عندي في ليكزيرسيس. دابا بقى لنا نرجعوا لا كيسيون. شنو قالوا لنا؟ ديتيرميني سا ليميت. دابا باش نحددوا هاد لا ليميت هادي اش كتقول لنا لا بروبوزيسيون؟ بان ديك لا ليميت ال شنو هي؟ هي لا سوليسيون دون اي دو ليكواسيون اف دو اكس ايكال اكس. دونك اشنو غندير؟ غنمشي ندير ريزوليسيون تاع ليكواسيون اف دو اكس ايكال اكس دون لانترفال اي. بمعنى اخر غناخد اكس في لانترفال اي. دونك اشنو غندير هنايا؟ غادي ندير سوا اكس ابارتي ل اي اون اف دو اكس. غنمشي ندير ريزوليسيون تاع هاد ليكواسيون هادي سي اي سولمون سي. شنو غندير؟ غنرجع هاد الاكس لهنا. اف دو اكس موان اكس تيكالا زيرو سي اي سولمون سي. وهاد سي سولمون راه ماشي عجبوني، راه عندي الحق نمشي وعندي الحق نرجع. داكشي علاش كندير دوبل امبليكاسيون من اخر ليكيفالونس. مزيان، هنا باش ما نضيعش الوقت هاد لا ديفيرونس هذا راه فايت حسبناه في ليكزيرسيس. انا نقول لكم فين حسبناه هنا غير هنايا بلاصه يو دو ان دابا عندي فيها اكس. دونك هاد لا ديفيرونس راه فايت حسبناه. شحال كيساوي هاد العجب هذا؟ دونك كيساوي ان دومي. غير هنا كاينه اكس وهنا كاينه اي دو ان. دونك فيما لقيت اي دو ان غنعوضها باكس فوا شنو؟ فوا اكس موان زا فوا موان 2 اكس موان زا كلشي على شنو؟ الراسين كاري تاع 1 بلس اكس سور 2 بلس اكس. وحيت هنا درنا لا ديفيرونس ايكال زيرو دونك حتى انا غندير ايكال زيرو. منين جبت هادشي؟ راه فايت حسبت هاد لا ديفيرونس. غير هنا الفاريابل هو اي دو ان وهنا الفاريابل هو اكس. دونك ما كاينلاش نضيع الوقت في الحساب حيت غتخرج لنا نفس الحاجه سي اي سولمون سي. مزيان، دابا فوقاش دابا الا رديتو البال هذا كامل راه كوسيون. هذا كامل راه كوسيون. ها هو النوميناتور وها هو الدينوميناتور. فوقاش ا على بي كيكون كيساوي زيرو؟ ملي كيكون النوميناتور ايكال زيرو. دونك فوقاش هادشي غيكون كيكون كيساوي ايكال؟ فوقاش هاد النوميناتور غيكون كيساوي زيرو؟ فوقاش ملي تكون اكس موان من انا نكتبها. فين مشات ديك اندومي؟ حيت اندومي ما كتساوي الزيرو. دونك غيبقى لنا هاد البرودوي هو اللي كيساوي زيرو. مزيان، دونك هاد البرودوي ايكال زيرو. دونك او موان واحد في هاد لي كونتيتي كتساوي زيرو. و دوك غنلقى اكس ايكال 1 و غنلقى هنايا بان اكس ايكال شنو؟ موان 1 سور 2. مزيان، ولكن شنو هو لانترفال اي؟ ما تنساوش بان لانترفال اي راه هو لانترفال فيرمي 0 1. دونك واش يقدر يكون اكس كيساوي موان 1 دومي؟ لا. دونك غتبقى لنا غير اكس ايكال 1. دونك اشنا هو لا سوليسيون دون لانترفال اي تاع هاد ليكواسيون هادي اف دو اكس ايكال اكس هو 1. دونك دابري ديك لا بروبوزيسيون لا ليميت كون ان تون فير بلس لانفيني تاع اي دو ان كتساوي 1. بمعنى اخر ديك ال راها هي 1. مزيان، نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. عما قريب ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم هاد ليكزيرسيس 1 من ليكزام 2021 لا سيسيون دو غاتراباج. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.